السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني الكرام، معكم أخوكم سمير في حلقة جديدة جد قيمة ورائعة بإذن الله. شرحنا مسبقا موقع زارفوند، ولكن شرح الاستراتيجية لم يكن جيدا. الآن بإذن الله سنشرح شرحا مفصلا للموقع وكيف تربح آلاف الدولارات شهريا وتحقق الحرية المالية بإذن الله. نضغط على الرابط أسفل الفيديو ومن ثم نضغط على سين أب. نكتب هنا اليوزر نيم الخاص بك، نكتب هنا الإيميل، نكتب هنا الرقم السري، نعيد كتابة الرقم السري، كتابة الاسم الأول، كتابة الاسم الأخير، وهنا الدولة، وهنا رقم الهاتف، وهنا security question، مثلا what is your favorite color، مثلا blue، ونضغط على je suis pas un robot، وتضغط على create account. هذا يا اخواني كل ما في الامر، والتسجيل جد بسيط في هذا الموقع. ومن ثم نذهب الى حسابنا مباشرة. وهكذا نكون قد أنهينا التسجيل والدخول إلى الموقع بنجاح. الآن يا إخواني سنشرح الأمر المهم، وهو كيفية العمل في زارفوند كفريق واحد وتحقيق النجاح بإذن الله والوصول إلى أعلى مستوى وربح ما يقارب 80,000 دولار شهريا أو أكثر. سنبدأ يا إخواني بشرح الاستراتيجية الهادفة للربح من الموقع. عند البداية ستسجل برابط صديقك الذي دعاك، ومن ثم تدفع 17 دولار أو 18 0.03 بيتكوين، تتغير حسب سعر البيتكوين، إلى صديقك الذي دعاك. وهكذا تكون قد ترقيت حسابك إلى المستوى الأول. هذا أنت وهذا صديقك الذي دعاك، الآن أنت في المستوى الأول. عندما تدعو شخص فإنك تربح عليه 0.03 بيتكوين، ما يعادل 18 دولار حاليا في الشهر. أي في المستوى الأول تستطيع أن تدعو شخصين، لأن المطرس في الموقع عبارة عن مطرس 2 في 6. أي المستوى الأول تستطيع أن تمتلي بشخصين فقط. عندما تدعو شخصين فإنك ستربح عليهم 0.06 بيتكوين، ما يعادل 34 دولار. ومن ثم ترقي إلى المستوى الثاني بدفع 0.05 بيتكوين. وهذه يا إخواني ستذهب إلى الشخص الذي
الذي كما يقال فوقك، أي apply. عندما تكون في المستوى الثاني فإن فريقك في المستوى الأول فيه شخصين، وكل واحد من هؤلاء الشخصين سيدعو شخصين، أي يصبح فريقك في المستوى الثاني فيه 4 أشخاص، وفي المستوى الأول شخصين، أي العدد الإجمالي 6 أشخاص. ال4 أشخاص الذين موجودون في المستوى الثاني عندما يرقون حسابهم إلى المستوى الأول، فإن الشخصين اللذان فوقهما سيربحون عليهم 0.03 بيتكوين على كل واحد. وال4 أشخاص الذين موجودون في المستوى الثاني عندما يرقون حسابهم إلى المستوى الثاني أيضا، فإنك ستربح على كل واحد منهم 0.05 بيتكوين، ما يعادل 30 دولار، أي 30 دولار في 4، أي ستربح 120 دولار على ال4 أشخاص الذين رقوا حسابهم إلى المستوى الثاني. ها هو المخطط يا إخواني. أنت هنا الشخصين اللذان دعوتهم في المستوى الأول، ال4 أشخاص الذين تم دعوتهم من قبل صديقيك هذو أو من قبلك أنت أيضا. ملاحظة صغيرة يا إخواني، الكثير يتساءل على هذه. مثلا يقول لي أحد أصدقائي أنا في المستوى الأول ودعوت 5 أشخاص، ليس 2، دعوت 5. نعم يا إخواني، تستطيع أن تدعو ما لا نهاية في المستوى الأول، ولكن يا إخواني لن سيظهر شخصين فقط. مثلا دعوت 5 أشخاص والشخصين دفعوا 0.03 BTC، ستربح عليه. و3 الأشخاص الآخرين أيضا دفعوا 0.03 BTC، لن تربح عليه. ولكن عندما ترقي عضويتك إلى المستوى الثاني فستربح على ال3 الأشخاص هؤلاء. إذن يا إخواني القاعدة صغيرة جدا، ادعوا ما لا نهاية من الأشخاص وستعملون كفريق واحد، لأنك كلما دعوت الكثير من الأشخاص ستربح كثيرا. يجب يا إخواني أن تعملوا كفريق واحد وأن تكونوا منظمين، هذا كل ما في الأمر. الآن لديك 4 أشخاص في المستوى الثاني، ستستطيع أن ترقي حسابك إلى المستوى الثالث بدفع 0.1 بيتكوين شهريا. وال4 الأشخاص الذين في المستوى الثاني كل واحد فيهم سيدعو شخصين، أي يصبح في المستوى الثالث لديك 8 أشخاص. 8 أشخاص عندما يرقون حسابهم إلى المستوى الثالث فستربح على كل واحد منهم 0.1 بيتكوين في الشهر، أي ستربح 0.8 بيتكوين من المستوى الثالث شهريا، ما يعادل 480 دولار يا إخواني. وهذا شيء سهل جدا، الوصول إلى المستوى الثالث ستصل في 3 أو 4 أيام، من هو نشيط. والآن سترقي حسابك إلى المستوى الرابع بدفع 0.1 بيتكوين. الآن أنت في المستوى الرابع ولديك 8 أشخاص في المستوى الثالث، وكل واحد منهم سيدعو شخصين، أي يصبح لديك 16 شخص في المستوى الرابع. سيصبح لديك 16 شخص في المستوى الرابع كما في المخطط التالي. وكل واحد من هؤلاء عندما يرقي حسابه إلى
المستوى الأول سيربح عليه فريقك في المستوى الثاني، وعندما يرقي حسابه إلى المستوى الثاني سيربح عليه فريقك في المستوى الأول، وعندما يرقي أحد من هؤلاء الأشخاص من المستوى الرابع حسابه إلى المستوى الثالث ستربح أنت عليه. ستربح على كل واحد منهم 0.2 بيتكوين شهريا، وعلى 16 شخص ستربح 1. ستربح على 3.2 بيتكوين على 16 شخص شهريا، ما يعادل 1920 دولار شهريا، وهذا مبلغ يا إخواني جد كبير مقارنة بالعمل. الخطة ليست خطة بضخمة يا إخواني، وإنما يجب عليك أن تكون نشيط وتتبع التعليمات وتساعد فريقك في كل شيء. الآن أنت في المستوى الرابع، يجب عليك أن تدفع ثمن العضوية، أن تدفع 1 بيتكوين للوصول للمستوى الخامس. الوصول إلى المستوى الخامس ما معناها؟ أي في المستوى الخامس سيكون لديك 32 شخص، وعندما يرقي واحد من هؤلاء الأشخاص، كل واحد من هؤلاء الأشخاص 32 إلى المستوى الخامس، فستربح عليه 1 بيتكوين. أي تستطيع أن تربح من المستوى الخامس 32 بيتكوين، ما يعادل 19,200 دولار شهريا. هذا يا إخواني مخطط يوضح طريقة الربح من المستوى الخامس، وكيف تتم التحويلات المالية. يا إخواني الموقع لن يكسب شيء، ولن يجعل المال له. الموقع عبارة عن وسيط فقط يا إخواني، الموقع لا يفعل شيء. أنت عندما تدفع ثمن العضوية فإنك تدفع لصديقك، أي الموقع ليس له أي تدخل. أضمن الموقع يربح لأنه مسجل هو الأول ولديه الكثير من العضويات، أي أنه يربح الكثير من الموقع، والموقع ليس بنصاب. وإخواني الموقع سيصبح بعد 2 أو 3 من المواقع الكبيرة جدا والمعروفة في عالم الربح، لذلك أنصحكم باستغلال هذه الفرصة الثمينة. يا إخواني هذه صورة توضح، مخطط يوضح عندما تصل إلى المستوى، عندما ترقي حسابك إلى المستوى السادس فإنك ستملك 64 شخص في المستوى السادس، وعندما يرقي أحد من هؤلاء الأشخاص مستواه إلى السادس فستربح عليه 2 بيتكوين، أي تستطيع أن تربح على المستوى السادس شهريا 128 بيتكوين، ما يعادل حوالي 76,000 دولار. يا إخواني هذه الصورة توضح الأرباح الصافية لكل مستوى. ما معنى الفائدة الصافية؟ الفائدة الصافية يعني الأرباح على المستوى ناقص ثمن المستوى التالي. مثلا أنت ستربح 0.06 بيتكوين على المستوى الأول، وتقوم بترقية حسابك إلى المستوى الثاني ب0.05، أي الفائدة في المستوى الأول الشهرية، الفائدة الصافية، الفائدة 100% ستكون 7 دولار شهريا في المستوى الأول. أما المستوى الثاني الفائدة الصافية فهي 60 دولار شهريا. أما المستوى الثالث الفائدة الصافية فهي 360 دولار شهريا. أما المستوى الرابع الفائدة الصافية فإنها 1320 دولار شهريا. بالنسبة للمستوى الخامس يا إخواني مبلغ جد كبير، وهو 18,000 دولار شهريا. يا إخواني مبلغ جد كبير. أما بالنسبة للمستوى السادس فستربح عليه 76,800 دولار كل شهر،
وللمجموع. وعندما تصبح المستوى السادس ويكون جميع المستويات ممتلئة وجميع الأعضاء قاموا بترقية حسابهم يا إخواني، ستربح شهريا 96550 دولار، ما يقارب 100,000 دولار كل شهر. يا إخواني هذه مبالغ جد طائلة، وأنصحكم باستغلال هذه الفرصة الثمينة يا إخواني. البداية ستكون ب18 دولار فقط وتصل إلى 96,000 دولار شهريا، فاستغلوا هذه الفرصة الثمينة، لأن الموقع يا إخواني جديد وأضمن معروف، والموقع لا يتدخل في الأموال، أي أنت تدفع للعضو الذي دعاك، أي أن الموقع يمتلك شفافية 100%، ولا يمكنه أن ينصب ما دام أن هناك أعضاء كثيرون يدخلون إلى الموقع، فلا يوجد فيه نصب ولا احتيال. في العمل في هذه الموقع يا إخواني، نعم، تستطيع أن تحقق الحرية المالية بهذا الموقع. الآن بعدما سجلنا في الموقع ودخلنا لحسابنا الخاص، أول شيء نفعله هو إضافة الوالت الخاصة بنا بالبيتكوين. قبل هذا يا إخواني هناك بعض الأعضاء يقولون لي أنهم لا يعرفون والت البيتكوين وليس لديهم والت. لذلك يا إخواني نضغط على الرابط أسفل الفيديو ولنسجل في الكوين باز أو البلوكشين، لأن الموقع يقبل الكوين باز والبلوكشين فقط. نضغط على الرابط أسفل الفيديو، ومن ثم نضغط على سانسكرير في كوين باز، ونملأ المعلومات: الاسم، اللقب، الإيميل، كلمة السر، ونضغط على جاكسبت لي كونديسيون، ونضغط على كريي ان اكونت، ونذهب إلى الإيميل الخاص بنا لتفعيل الكوين باز. يا إخواني أنصحكم بالتسجيل في الكوين باز، لأنك عندما تسجل برابط صديقك وتقوم بتحويلات مالية تصل إلى 100 دولار في الموقع، فإن الموقع سيعطيك 10 دولار كهدية. سأدخل إلى الكوين باز، نكتب كلمة السر، تم الدخول بنجاح إلى الكوين باز. الآن يا إخواني عندما تسجل في الكوين باز قوموا بنسخ هذه الأدرس. نضغط هنا على أدرس دو بورتفيل، نضغط هنا، نقوم بنسخ هذه الأدرس. هذه الأدرس يا إخواني ستستقبل المال بها. عندما يرسل لك شخص أدخلته في موقع زارفوند يرسل لك البيتكوين، ستستقبله في محفظتك الخاصة بك. ونضغط هنا ماي موني، ونضغط هنا بيتكوين والت. أنا وضعت والت مسبقا، أنت ستخرج لك يا إخواني كهذه. تضع الوالت الخاصة بك هنا، تلصقها هنا، وتجيب على الكلمة السرية الخاصة بك التي فعلتها عند التسجيل، وتضغط على سبمايت. هذه أول خطوة نفعلها في الموقع. ثاني خطوة يا إخواني هي نذهب إلى اللوحة الرئيسية للموقع، ونضغط على Upgrade to Next Level. Upgrade to Next Level أي سترقي حسابك إلى المستوى الأول. أنت كمبتدئ سترقي حسابك إلى المستوى الأول. نضغط على هذه وننسخ هذه الوالت لكي ندفع ثمن المستوى، أي نرقي حسابنا إلى مستوى آخر. أنا سأدفع لهذا الشخص الذي هو فوقي في المصفوفة، أدفع له مباشرة، والموقع يا إخواني لن يأخذ هذا المال
ويدفع لهذا، بل أنا الذي أدفع. فلذلك يا إخواني أقول لكم أنه لا وجود للنصب والاحتيال في هذا الموقع. نذهب إلى الكوين باز الخاص بنا ونضغط على هذه من القائمة الثانية envoyer demander أو بالإنجليزية send. نضغط عليها ونقوم بلصق عنوان الوالت هنا الخاصة بصديقنا الذي وجدناه في الموقع، ونقوم بكتابة المبلغ. وفي البداية يا إخواني ثمن الترقية إلى المستوى الأول هي 0.03 بيتكوين. يا إخواني اكتبوا هنا الفاصلة فيرجول هذه، ولا تكتبوا نقطة، لأن عند كتابة نقطة الموقع سيقول لك 3 بيتكوين وليس 0.03. هنا تضغط على envoyer les fonds ومن ثم تضغط على confirm. أنا ليس لدي حاليا 0.03، قمت بالإيداع مسبقا وترقية إلى المستوى الأول والمستوى الثاني ومساعدة فريقي، أي أنني أخرجت كل البيتكوين الخاص بي. ونضغط على envoyer les fonds ومن ثم نضغط على confirm. يا إخواني عندما ترسل المال لهذه الوالت التي تجدها في الموقع، تضغط هنا على هذا الرمز كوين باز وستجد أنك أرسلت المال له، وستجد هنا اوناتونت أي في قيد الانتظار. بعد نصف ساعة أو 20 دقيقة ستتم الموافقة وسيتم التأكيد ووصول المال إليه. ومن ثم نضغط على آسف يا إخواني لقد أخطأت. يا إخواني تستطيع أن تجعل العملية أكثر سرعة عندما يخرج لك اوناتونت أو قيد الانتظار. هنا نضغط عليه يا إخواني، نضغط عليه ومن ثم نضغط على هذه confirmation. وتخرج لنا نافذة كهذه وننسخ هذا يا إخواني هو الهاش الاي دي. هذا يا إخواني كما يقال أنه إثبات بأنك دفعت للشخص لكي يتم ترقيتك إلى المستوى الآخر. ننسخه كوبي ونذهب إلى الموقع ونضغط على هذه للخروج ونضغط على upgrade to next level ونأتي هنا وننسخه transaction hash ID لصق ومن ثم نكتب كم بعثنا لهذا الشخص. في البداية أنت تبعت 0.03 بيتكوين، وكلما تزيد في المستوى سيزيد هذا العدد يا إخواني. ونضغط على submit وسيتم ترقية حسابنا إلى مستوى آخر في غضون 5 ثواني على الأكثر. هنا هذه الصفحة الرئيسية، هنا البروفيل الخاص بك إذا أردت التعديل فيه، هنا my referral يعني الإحالات الخاصة بك، هنا my money فيها بيتكوين والت upgrade pending. يا إخواني أنت لا تهمك شيء، هذه يا إخواني بيتكوين والت أضفناها، والأبجريد قمنا بالترقية إلى المستوى الأول. هنا my link، هذا مهم جدا يا إخواني. ندخل إلى my link ونقوم بنسخ هذا الرابط ونشره يا إخواني في المنتديات وعمل فيديوهات أو في الجروبات الخاصة بالفيسبوك تويتر انستغرام. يا إخواني يجب عليك أن تجلب ما لا نهاية من الإحالات لكي تربح الكثير في الموقع وتصل إلى المستويات الكبيرة في أسرع وقت. وهنا البانر الخاص بالموقع أيضا يمكنه أن تنسخه
في الموقع الخاص بك أو في منتدى أو في أي موقع يا إخوان. وهذا كل ما في الأمر يا إخواني، ويجب أن نعمل كفريق واحد في هذا الموقع لكي نربح الكثير والوصول إلى الحرية المالية. يا إخواني سجلوا بالرابط الخاص بي وادخلوا